السلام عليكم ورحمة الله. جمرة كالعادة تتقصى الحقائق في كل الحلقات 51 السابقة. هذه الحلقة تجميع وتوثيق كل تلك الحقائق منعا للتزييف، لذلك سنستذكر معكم أهم التصريحات لبعض رؤساء الدول وتبدل المواقف خلال الفترة القريبة الماضية تجاه السعودية وأيضا تجاه ولي العهد السعودي، بالإضافة إلى تناول وسائل الإعلام حملات مسيئة منظمة وممنهجة لكل ما يخص الشأن السعودي. في البداية، لا تزال وساطة ولي العهد السعودي بين روسيا وأوكرانيا هي حديث الإعلام طيلة الأسبوعين الماضيين، ولو نسترجع بشكل سريع حيثيات هذه الوساطة. أثناء الحرب الروسية الأوكرانية استقطبت أوكرانيا الكثير من المقاتلين الأجانب عن طريق بعض سفاراتها في الدول الغربية لمواجهة الجيش الروسي، وبالفعل ذهب الكثير من المقاتلين الأجانب للمشاركة في هذه الحرب. ومع احتدام القتال في شرق إقليم دونباس تم أسر بعض من هؤلاء المقاتلين، وبدأت الجهود الدولية في محاولة لإطلاق سراحهم، خصوصا بعد أن حكمت روسيا عليهم بالإعدام. سجناء الحرب اللي تم الحكم عليهم بالإعدام هم 10 أسرى، وهم 2 أمريكان، 5 بريطانيين، وطالب مغربي وسويدي وكرواتي. طبعا حاولت أمريكا وبريطانيا والسويد وفرنسا ودول أخرى التفاوض مع روسيا بشأن تحرير الأسرى، ولكن باءت جميع تلك المحاولات بالفشل. بعد كل هذه المحاولات الفاشلة قال المبعوث الخاص للرئيس الأوكراني رستم أميروف: نحتاج إلى دولة قوية ومستقلة وتمتلك نفوذ قوي لإنقاذ هؤلاء الأسرى، لذلك طلبنا وساطة من السعودية. بالفعل تدخل سمو ولي العهد رئيس مجلس الوزراء الأمير محمد بن سلمان بدافع إنساني بحت، وقام بالوساطة بين روسيا وأوكرانيا بهدف تحرير الأسرى. كان ذلك هو نقطة التحول في هذه المفاوضات. طبعا هذا الإنجاز لوساطة ولي العهد صاحبه إشادات واسعة من عدة دول بما فيها روسيا وأوكرانيا. الآن إذا سمحتوا خلونا نراجع ونستذكر تصريحات رؤساء الدول وبعض وسائل الإعلام في الفترة القريبة الماضية تجاه السعودية وأيضا تجاه ولي العهد السعودي. طبعا راح نقول كلامهم كما هو بدون تعليق ولا أي وجهة نظر. في عام 2015 وزيرة الخارجية السويدية تهاجم السعودية في ملف حقوق الإنسان. السعودية على الفور تقطع العلاقات مع السويد. بعدها ب16 يوم ملك السويد يتصل ويعتذر للملك سلمان ويطلب منه إعادة العلاقات إلى طبيعتها بين البلدين. في عام 2016 نشرت صحيفة بلومبيرغ مقالا بعنوان: محرك المملكة للنمو الاقتصادي بدأ ينفذ منه الوقود، والسعودية على وشك الإفلاس بسبب سياسات الحكومة الحالية. في عام 2022 نفس الصحيفة أن السعودية في عهد الملك سلمان وولي عهده لم تعد عملاق النفط وقبلة لربع سكان الأرض، بل أنها أصبحت محورا من محاور السياسة الدولية الجديدة. في عام 2019 تعهد الرئيس الأمريكي بايدن خلال حملته الانتخابية بجعل السعودية دولة منبوذة، وقال أيضا من الاستحالة اللقاء بولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان. Make them in fact the pariah that they are. في عام 2022 يزور المملكة اللي هو بايدن ويلتقي بولي العهد السعودي. في عام 2018 قررت الحكومة الألمانية إيقاف بيع وتصدير الأسلحة إلى السعودية. ترد السعودية على الفور: نحن لسنا بحاجة لأسلحتكم. في عام 2022 تتراجع ألمانيا عن قرارها وتعلن موافقتها على تصدير الأسلحة إلى السعودية، والمستشار الألماني يزور السعودية ويصرح أيضا بأن ألمانيا لم تكن تفهم التهديد الإيراني الذي حذرتنا منه السعودية. في عام 2020 هدد أردوغان السعودية في إحدى خطاباته بقوله أن السعودية قد لا تكون موجودة في المستقبل. Unutulmamalıdır ki söz konusu ülkeler dün yoktur. Yarın da muhtemelen olmayacaktır. Ama biz Allah'ın izniyle bu coğrafyada ilelebet bayrağımızı dalgalandırmayı sürdürüyoruz. في عام 2022 يزور المملكة ويقول أن تركيا والسعودية أشقاء وهذه الخلافات تحدث داخل العائلة.
في عام 2018 عدة صحف بريطانية تنشر تقارير مسيئة عن المملكة وتهاجم ولي العهد وترفض بناء علاقات بين الحكومة البريطانية والسعودية. 2022 رئيس الوزراء البريطاني يزور المملكة ويتمنى إعادة العلاقات إلى طبيعتها. في عام 2018 الرئيس الفرنسي يهاجم السعودية وينتقدها. 2021 الرئيس الفرنسي ماكرون يزور السعودية ويتمنى تحسين العلاقات بين البلدين. 2018 كندا تهاجم السعودية وتعلق على قضايا داخلية سعودية. السعودية تقطع العلاقات على الفور وترفض تدخل كندا في الشؤون الداخلية السعودية. Talk to us about human rights anytime you want. We'd be happy to have that conversation like we do with all of our allies. But lecturing us? No way. Not going to happen. And enough is enough. We don't want to be a political football in Canada's domestic politics. That's what we became. Find another ball to play with, not Saudi Arabia. And that's why the reaction in our country was so strong. Very easy to fix. Apologize. Say you made a mistake. 2022 كندا تطلب وساطة ألمانية لحل أزمتها مع السعودية. ختاما، سياسة النفس الطويل السعودية انتصرت في النهاية على الكلام الكثير. شكرا، في أمان الله.